السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة هنتكلم فيها عن كيفية الكتابة بالصوت على الوورد. إزاي هنكتب من غير ما نستخدم الكيبورد في تسجيل أو كتابة تقارير أو مقالات معينة من خلال الصوت فقط لا غير. الميزة دي بتحققها لنا شركة جوجل عن طريق الرابط بتاعها docs.google.com، والخاصية دي شغالة على متصفح كروم فقط، وهي التسجيل من خلال الكتابة من خلال التسجيل الصوتي زي ما هنشوف دلوقتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الكرام. ديت كانت اختبار سريع. طيب ازاي هندخل على الجوجل دوكيومنت؟ اول حاجة لازم يكون عندنا متاح اتصال بالانترنت وداخل بحسابك على جيميل علشان تتيح لك شركة جوجل انك تدخل على المستندات بتاعتها. هتكتب جوجل، تمام، .doc، تضغط انتر، وبعدين هتلاقيها هي اول واحدة فوق. هتلاقي عندك البيزنس والبيرسونال، هتضغط على البيرسونال هنا، وبعد كده هيفتح معاك النماذج بالشكل اللي انت شايفه ده، النماذج اللي انت استخدمتها قبل كده، او ان انت تضيف نموذج جديد عن طريق تضغط على علامة الاضافة اللي هنا دي، انشاء مستند جديد، وتنشئ مستند جديد. هيظهر قدامنا الشاشة زي ما احنا شايفين كده بالظبط، تمام. قدامنا في خانة التبويب اللي فوق هنضغط على ادوات او تولز على حسب اللغة اللي انت شغال عليها، الكتابة بالصوت او تايبنج باي فويس او فويس تايبنج بالانجليزي، تمام. بعد كده هنضغط عليها، ظهرت لنا علامة الميكروفون زي ما احنا شايفين كده بالظبط. باقي الاختيارات زي الوورد بالظبط، لان انت هتصدر بعد كده وتحفظ عن طريق الوورد. هي مستند وورد مفتوح عن طريق جوجل، بتظبط نمط الخطوط طبيعي خالص زي ما انت بتشتغل على الوورد الطبيعي، وبتخلص التنسيقات بتاعتك، وبعد كده بتبدأ تقول له تسجيل. يلا نختبر التسجيل دلوقتي. نضغط على علامة الميكروفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الكرام أثناء تسجيل حلقة تعليم التسجيل الصوتي في جوجل دوكيومنت، وهي الكتابة من خلال الصوت، وديت بتسهل علينا عملية الكتابة من غير ما نكتب على الكيبورد. طبعا في أخطاء هتقابلك، يعني مثلا أخطاء زي ديت هتظبطها كتابة. هنا بتسهل زي ما احنا شايفين، بتسهل عملية الكتابة من غير ما تكتب على الكيبورد. اللغة العربية بتحددها من هنا، هتلاقي في كذا نمط للغة العربية علشان طريقة النطق بتاعت كل دولة. فأنت بتحدد اللغة العربية مصر علشان يبدأ يظبط معاك طريقة الكتابة بتاعت طريقة الكتابة بناء على صوتك باللغة العامية اللي انت بتتكلم بيها، تمام. الحاجات البسيطة زي ما احنا شايفين اللي بيشدلك عليها خط ديت بتعلمها وخلاص، وانتهى الموضوع على كده، وتكون انت سجلت الكتابة من خلال صوتك. الطريقة ديت بتسهل كتير على الناس اللي مش سريعة على الكيبورد، الناس اللي بتحب تكتب مقالات باستمرار على النت، بيكتب على الفيسبوك او ليه مدونة او ليه موقع خاص بيه ومطلوب انه يقدم تقارير او مقالات بصورة مستمرة، والمقال محتاج وقت في كتابته وهو مش سريع، فيضطر ان هو يلجأ للطريقة ديت ويتكلم بصوته، وجوجل هيتولى عملية الكتابة عنه، بيسهل عليه الطريقة، وبعد كده يقدر ياخد كوبي
ويعمل بيست في المدونة بتاعته، أو يقدر يعمل عملية حفظ وتنزيل على مايكروسوفت وورد زي ما احنا شايفين، أو يقدر ينزله بتنسيق PDF أو TXT زي ما انت عايز تقدر تحفظ المستند بتاعك. الطريقة ديت هتسهل على ناس كتير جدا طريقة كتابة المقالات والتقارير بتاعتهم. ممتازة جدا، ومن الأدوات المساعدة اللي حققتها لينا جوجل، مشكورة من خلال توفير ميزة ممتازة زي دي. دي كانت حلقتنا النهاردة عن الكتابة بالصوت. أتمنى يكون الشرح وصل بمعلومات وافية لكم. أشكركم لحسن الاستماع والمشاهدة. نلتقي في حلقة جديدة قريبا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.